معك ميريام كلينك 15 مليون دولار. جده. نعم. جده. معك ميريام كلينك 15 مليون دولار. جده. نعم. جده بملك، دائما بحكي عن الموضوع جده، ايه جده جده. ورثتي عن جدك يعني. ايه صح صح، مش من بيي، ورثت من جدي. لا يعني. لانه جده كان كثير يحبني ومعلق فيي كثير وانا معلقه فيه كثير، ورثني كل شيء. وكل حياتي انا دائما انه هيك اتباهى انه دائما جده، ايه انا ما بشتغل يعني، ما عندي هالشغلة يعني. صحيح. هلا عم تحاولي تعملي مثل فارس هيلتون يعني؟ ما بعمل مثل حدا، انا بحياتي ما بعمل مثل حدا، هالحقيقه. Sorry. هي مشهورة بهذا الموضوع. هي انا ميريام، هي باريس هي مشهورة بالشعار اللي عندك اياه، وهي عم تقول، هي كمان بتقول ما بتشتغل مثلا. بس ما قد ايه صار لي انا بال domaine، كل حياتي كنت شقرة. انت اهم من باريس هيلتون؟ بلبنان اكيد. بالعالم؟ لا ما بيعرفوني بالعالم بعد. 15 مليون دولار هن المبلغ. لا اكثر. عفوا؟ بين مصاري واراضي كثير اكثر. انا بس انا صار معي شيء كثير بشع، انه وثقت بعالم قريبين مني ما كان لازم اوثق فيهم وفوتوني بالحيط.